السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. اذا مساء الخير عليكم متتبعين صفحه ليالي فاس، كنتمنىكم كاملين تكونوا بخير وعلى خير. اليوم افتتاح مبارك لاول متجر ديال الدراجات الكهربائيه اللي كتعرفوهم لي موتو الكتريك، ولكن هذه المره من صنع مغربي محلي 100%. ديجا كاينين دي ماغازان في المغرب ديال لي موتو الكتريك امبورتي من لاشين ولا من دوطخ بيي، ولكن هادو من صنع مغربي اللي كنفتخروا بهم زعما افتخار كبير. ونرحب بالبدايه الحمد لله بدايه من فاس مع الاخ والصديق سيدي عادل، الاخ صوير غزال. السلام عليكم. والله النور نزل عليك اخي عادل، تبارك الله عليك، الله يحفظك. سيدي حمد كنت بعدا والله يبارك الله يكبر بالخير. كنفتخروا بك اخويا تبارك الله عليك. لك الحمد. ان غون مسيو اللي كون ادمير كون ريسبكت، واليوم احنا فرحانين معاه بهذا الافتتاح المبارك ان شاء الله. هذا اول متجر ديال لا مارك اولو، هذا سي مارك اللي كنفتخروا بها لانها هذه اول ماركه مغربيه اللي جات للمغرب باش تصنع هي نحت وطرنا ما فيها لا شركه اجنبيه ولا غيره. الحمد لله وصلنا دابا الانتو دانتيغراسيون زعما البياس ديال المنتوجات اللي تصنع في المغرب هي 60% على حساب الموديل و40% الاخرى تخدم على التخرج بديكاي تشارج اللي من تعرفهم الشركات الاجنبيه اللي يخدموا له، ولكن الاغلبيه دابا الكادر الميكا كلشي ولا الحمد لله. حنا كنهضروا يا عادي انت اللي عارف. الوغ هنايا شنو جاي يدير هاد الايمو فاش جات ليه؟ اكزاكتومون جات باش تعطي حل بزاف ديال الناس في المغرب. حل السيد اللي عيا من الطاكسي، عيا من الطوبيس، عنده مدرسه بعيده، عنده تيخلص بزاف الفلوس في الترونسبور. هنا جينا افيك دي بتيت سوليسيون بحال هذا. دابا انت السي حمزه هذا اللي تشوف فيه هذا سي اون بيتيت موتو، وهي ماشي اون بيتيت موتو تبارك الله عليه، تتهز جوج بلايص. واحد الثمن ديالها اللي ما تيتعلم اللي قل من 5000 درهم. والي اومولوغي في المغرب، سيتادير تدير لاسيغونس ديالها والاسيغونس ديالها ب 500 درهم في العام. سيتادير دابا داك السيد اللي بغى يمشي للقهوه ولا بغى يمشي يخلص فاتوره ولا بغى يمشي للبلاصه ولا بغى يمشي للخدمه كاع، يمكن له اليوم يشري موتور قل من 5000 درهم ويمشي ويتسارى به. عنده اون اوتونومي جوسكا 40 كيلومتر بار شارج. يعني اش كتشارجيه باش نبسطوا المسائل للناس؟ كتشارجيه 40 كيلومتر. هذا اصغر ما كاين. بحال كتقال. الوغ هذا مي يمشي به السيد 100 كيلومتر غيكون كلا درهم فاصله 55 فرنك ديال الضو. 30 ريال ديال الضو. 31 ريال ديال الضو الا مشى به 100 كيلومتر. ولكن هذا الصغير كاين وحدين كبر منه. ها هو بحال دابا هذا شارجيو وش الطريق مع راسك. هذا سكوتر كيشتي واعر. يا سلام هذا واعر والله الا واعر. هذا غزال. هذا ايمو الكتريكا. هذا سيدي تياكل 2 دراهم في 100 كيلومتر. 2 دراهم في 100 كيلومتر. 2 دراهم في 100 كيلومتر. مازوت لا ايسونس ولا ايسونس. اللي زوينه في هذه الموتورات صديق البيئه، ما كاين ريحه ديال ليسونس، ما كاين خصك دير فيدونج، ما خصك تبدل الفلتر ولا البوجي ولا يطيح اون بان غير ما تيطيحوش اون بان. هادو شحال هذا الثمن ديالو اخي عادل الله يحفظك؟ الوغ هذا الكبير كل وهذا راه السرعه ديالو كبيره. ولكن لاسيرونس ديالو تبقى 500 درهم في العام. خيره 500 درهم العام. هذا تيدير 1,100,000 فرنك. 1,100,000 فرنك تبارك الله. كما قلتي لي كتشارجيه لا شارجي بالضو عادي، فريز عادي ديال الحيط، وشد الطريق وسير وضرب 60 كيلومتر ديالك، ما كاين حتى مشكل. الله يسهل الامور الله يسهل الامور. الوغ باش تعرف بانه جبنا الحلول كاملين، جينا حتى التريبورتور جبناه. دونك لو تريبورتور حتى هو الكتريك. حتى هو الكتريك بيان سور. فوالا ها انتم والله الا تريبورتور الكتريك الله يعطيك الصحه. لو تريبورتور اسيدي اللي لا شارج ديالو 700 كيلو، ويمكن له يمشي ب 50 كيلومتر في الساعه، وعنده 50 كيلومتر في الساعه. وعنده اون اوتونومي سوا 60 كيلومتر بار شارج سوا 120 كيلومتر بار شارج. الكليان وشنو بغا؟ حنا عندنا جميع الحلول، حنا جينا باش نلقاو الحل ماشي باش. سؤال اسمح لي كثرت عليك اخي عادل، كي كيتشارجا الباتري ديالو كي كدير؟ تري سامبل. عندنا شارجر بحال اللي عاد تشارجي التليفون ديالك. عندك شارجر تدير الشارجر في الموتور وتيتشارجا. نعطيك نوريك بار اكزومبل. هذا ها هو، ها منين تيتشارجا، ها انت
هو بريز ديال الضوء، ها هو غديرو تما شي وغيتشارجا الموتور. كل موتور كيما بغا يكون عنده ها هو شي صافي كتجيبوا البريز وشارجي كديروا مع راسك. البريز واي بريز عادي. هذاك ديال الترونسبور، الناس ديال ليفريزون بيان الناس ديال سور. لا ليفريزون. هذه فكره والله الا جميله بعد الناس ديال اللي تبارك الله، الناس سواء ديال لي ليفريزون. ريستو ولا لي كافي ولا دابا انا هضرت شحال مع الناس اللي عندهم لي ريستورون تيقول لك والله سي قصبي الى كل نهار عندي 35 درهم ديال ليسونس، وها ساعه خصني بوجي، ساعه كروا، ساعه هذا اون بان. هنا جبنا لهم حنا لا سوليسيون، ما يدفع حتى ريال، يشارجي 2 دراهم يخدم عليه النهار كامل، يليفري فاس كامله بجوج دراهم. وسيتي الموتور اللي ما تتعداش 8200 درهم فلاشا، ولاسيرونس ديالها 500 درهم في العام. الله اخويا تبارك الله عليك. وزيد اضيف على ذلك دابا هذه اللي خصنا نفتخروا بها بالضبط، هذه القلبه بغيت نشوفوا. هذه اللي خصنا نفتخروا بها، والحمد لله تنفتخروا بها. تنفتخروا بالحاجه الاولى هو صنع مغربي. هذا المعمل غيخدم لنا اكثر من 120 عائله، غيخدم لنا الناس، تبارك الله عندنا دراري تبارك الله تيطيروا ديزانجينيور بخير وعلى خير. تنفتخروا بالحاجه الثانيه اللي هي فاس، هي اول محل ديال ايمو حل فاس الحمد لله. وحنا ديما الحمد لله. يعني دابا تبارك الله هاد الدراجات الكهربائيه اللي هما من صنع محلي مغربي، الانطلاقه الفعليه هي من مدينه فاس، العاصمه العلميه للمملكه المغربيه الشريفه. وكنشكر السي عادل الاقصبي وكل الفريق تبارك الله اللي خدامين على هذا البروجي ديال ايموف على كل المجهودات. وهذا امر يشرف صراحه، وماشي غريب عليك اخي عادل. انا عرفت تبارك الله راجل وقال تبارك الله عليك. الله يعطيك الصحه اخويا، الله يخطيك. والله الا كنفتخروا اليوم بهذا الافتتاح هذا، الله يكمل بالخير. هذا المحل جا في شارع محمد السادس، انا نوريهم النعت كامل قريب الرون بوان ديال لاله سكينه باين. انا غنوريه لكم بيان سور. وعندنا جميع الحلول الحمد لله، جينا بجميع الحلول. هذا هو اللي خصنا ندير، جينا بجميع الحلول، لا بالنسبه للمدينه ولا بالنسبه للباديه ولا جميع المسائل. عندنا الحلول باش الانسان ياخذ الموتور ديالو الكهربائي ويمكن يتحرك في المدينه كما بغا ولا في الباديه كما بغا بان كو تري تري ريدي. فوالا هادشي اللي كاين. الله يحفظك اسيدي عادل تبارك الله عليك. لا يخطيك ندخلوا الى سمحتي لنا. الله يحفظك. لا يخطيك. السلام عليكم. بليزيور موديل كما كتشوفوا، بليزيور كولور. انتم تبارك الله. انتم لي كاسك. بيان سور لي كاسك لي غون، لان ما كاينش شي موتور بلا كاسك. الحمد لله حنايا moi-même je suis motard depuis plus de 35 ans, je sais que la moto ne va jamais sans casque et sans gants. هادو فيهم اللوينات كاملين. انتم et c'est des petits prix. هادو c'est des motos à 4900 dirhams, c'est-à-dire الثمن ديال التليفون ولا قل كاع باش الواحد ينفلو 4900 درهم وتشارجيه بدرهم ونص النهار. فوالا بالضبط اسيدي حمزه. و500 درهم لاسيرونس ديال لاسيرونس. خير. سي دي موتو اللي تيركبوا الماتريكول، لا ماتريكول ديالهم 96 درهم في لا فيزيت تكنيك. انتم كما كتشوفوا. وكاين هنايا تبارك الله دوطخ موديل. والله الا انا فيغ دو تو اخي عادل تبارك الله عليك، والله يكمل عليك بالخير ان شاء الله. ما احوجنا لمثل هذه المشاريع اللي كتعاون الاقتصاد المحلي المغربي بيان سور. هذا دافع كبير ان شاء الله. والله هي الى البدايه ان شاء الله. هادشي اللي كاين ان شاء الله. حلينا في فاس وان شاء الله نمشيو نحلوا في مكناس، نحلوا في تازان. بارك قلت يا خويا المغرب عنده طاقات تبارك الله كبيره، خصنا خويا نستغلوها وحنا اولى بها قسما بالله. وعندنا الحمد لله شباب اللي خصنا نفتخروا بهم. صافي انا كتعطينا شي كلمه ميرسي. ترحبنا بالناس، درنا داك الشيء الصواب ديالك اش غنقول لكم؟ ما درتش بيا الحمد لله انا قلت لكم جبنا الحلول، انتم اجوا عندنا مرحبا بكم. الحلول عندنا الموتورات عندنا اشكال وانواع. عندنا دابا جوج كما 12 درنا عندنا 10 موديل. اجيو شوفوهم ولا اجي اللي بغا يسيي شي حاجه مرحبا به. يجي راه شوف راه ضريب غزال عادي ما تبقاوش مع المشكل. فريمون برافو سوكسي لا ريوسي سون توجور رونديفو. فريمون تري بو بروجي تبارك الله عليك. المهم راه كلشي تيدعم مع كلشي تي فيليسيتاك اخويا عادل تبارك الله عليك اخويا. اون فيغ دو تو اون فيغ دو. ميرسي بوكو حمزه. ميرسي pour tout ce que tu fais pour la ville de Fès. الله يحفظك. وهذا والله العظيم اللي تنقولها لك من القلب. الله يحفظك يا عادل. الحمد لله
ce que tu fais pour la ville de Fès est énorme. الله يحفظك شكرا شهاده اعتز بها مع الانسان العزيز على القلب. لا يختك فيليسيتاسيون اونكور اون فوا سي عادل. لا يختك انا نحاول نوريهم لو بلاسمون ان شاء الله غادي نوريهم هذه فوالا. La moto électrique est enfin fabriquée au Maroc et c'est toujours 2 dirhams pour les 100 km. اهم حاجه في هادشي كامل 2 دراهم ل 100 كيلومتر راه ما تساهل راه ما تساهل. لومبلاسمون سي عادل دونك كما قلنا فوالا هنا الشارع باين هنا شارع ها الرون بوان ديال لالا سكينه هذا الشارع محمد السادس هو لالا سكينه ها المغازان الى ادغوات هنايا جاي على الشارع على الشارع. خارجين شنو هذيك الصاجي ديال الحريشي اللي بقات دونك بشده. هو شارع محمد السادس فوالا هو هذا مغازان ايمو. شنو هما لي زوغير اخويا الخدمه ديال الوغ تنحلوا مع 9 الصباح حتى الوحده وتنحلوا مع 3 حتى السبعه. لي جور د لا سيمين اللي كان لا لو ديمونش ديمونش. الله يسلمهم سيدي عزيز الله عليك. لا يخطيك فيليسيتاسيون بور اون فوا. لا يخطيك بارك الله فيك مولاي. لا يخطيك ومرحبا بكم. الله يحفظك. لا يخطيك تبارك الله عليك مع السلامه. فالشربه تبارك الله عليكم. ما ننساش نوصيكم اونكور اون فوا انكم تبارطاجيو اللايف مع الحباب مع الخوت ومع الصحاب وتبارك الله هذا بروجي زوين. اذا اول متجر في المغرب ديال الدراجات الكهربائيه من صنع محلي ومغربي 100%. هذا هو الاهم في هذا الشيء كامل. فتبارك الله عليكم والله يكمل بالخير. سيدي عادل غير لو بري تريبورتور كان ممكن بيان سور نقولوا عليه بزاف. الوغ هذه اكسلون. هو هذا Il est à 15 750 dirhams TTC. هذا avec une batterie ديال اللي تمشي لا شارج ديالها تمشي حتى ل 60 كيلومتر d'autonomie. وإلا بغينا ندوبلوها نديرو une autonomie de 120 كيلومتر تنزيدو 3600 درهم. c'est-à-dire la batterie ديالو تدير 3600 درهم. دونك حسبها 15750 plus 3600 درهم قول عيطح بواحد 19000 درهم avec une autonomie ديال 120 كيلومتر. دونك يا اما 15750 ويا الناس باش نخليوهم على خاطرهم كلشي عاود تيسول كي كدار لاشارج. غتشرح لنا اخر مره اخي عادل لاشارج كي كيديروا الشارج هاد الموتور. هذا الموتور عنده اون بريز عاديه تنمشيو لاي بريز سيكتور وهو عنده شارجور بحال التليفون. تنديروا الشارجور في الحيط وتنديروا فيه هو الشارجور ديالو. واخا في الشتاء واخا ما عرفتش يكون واخا تكب عليه الماء ما تخاف حتى بحاجه. كلشي خدام ايطونج كلشي في امان الله. دونك تيتشارجر بحال التليفون بالضبط بحال التليفون. دير شارجور في الحيط ودير لا بريز فيه وعاد شارجر. الوغ لي بتيك موتو يكونسوم 1 درهم 55 pour les 100 km. 100 كيلومتر هذا لو تريبورتور il va consommer 2 درهم 60 pour les 100 km. انا عطيتك دابا علاش حيت سي ان كالكول تري سامبل. ابارتيغ دو لا باتري ابارتيغ دو فولتاج دو فولتيراج يمكن يحسب لنا شحال ديال الفلوس باش يشارجي ليها لا باتري. ساشون كو ديال الطلبه اللي مازالين تيقراو هذا اكزاكتومون يتعاونوا ويتحركوا. حنا جينا سي حمزه جينا افيك اون سوليسيون. ما جيناش نبيعوا الموتور. الموتور تيتباع. حنا جينا اوجوردي لا موتو الكتريك فا توي لا تيرميك تو او تار. الا ما قتلتش العام كان دابا 3 سنين. ولكن هاد لا سوليسيون حنا شنو هو الناس اللي تغلبوا ترونسبور بالطاكسي والطوبيس. اليوم اجي تشري موتور ب 5000 درهم هناك الله. عندك لا كارونتي ديالك وعندك المسائل ديالك وشارجي بالليل وتحسب بالنهار. لاسيغونس 500 درهم لا بلاك 99 درهم. اللي ما بغاش الله يسهلهم. الله يسهلهم. تبارك الله عليكم. الله يخلينا ويخليكم على خير. بارطاجيو كامل. الله يجازيكم بخير اللايف مع الحباب والصحاب. وهذه معلومه راه غادي تفيد الجميع وكل شيء محتاجها بيان سور. تبارك الله عليكم. ديغي تشارج تري بيان. متابع مجتهد الحكيم الصغار. برافو عليك لان اللي يسول على ديغي تشارج تبارك الله عليه تيفهم. الوغ كاينين دو تيب دو باتري. كاين لا باتري بلون اسيد اللي هي في الطوموبيلات ديالكم هذيك خسر 4 سوايع باش تشارج. وكاينه لا باتري ليثيوم. لا باتري ليثيوم راه كاينه بحال اللي لا باتري ليثيوم معناتها نعطيو معاه دو شارجور. ان شارجور لو اي ان شارجور رابيد اللي تيشارجي دغيا. حنا تنصحوا الناس خاطر نعطيوهم لي دو شارجور كنصحوهم يشارجيو بلا شارج لون. علاش؟ لان تتخلي ديك لا باتري عندها اون غروند ديغي. ولكن الا كان مزروب تيدير لو شارجور رابيد راه ساعه وساعتين تيكون شارجي هذيك ديال الامور. غير من اجل التصحيح واحد المغالطه لاله سونيا قالت كيجينا الضو غالي بزاف. هذاك الثمن اللي عطيتيك هو ديال الضو ديال الكونسوماسيون ديال الكونسوماسيون ديال الضو. عندنا حنا 1 كيلو وات ديال الضو تنخلصوها بدرهم 20 فرنك. مزيان. هذه شحال هو كياخذ الكيلو وات؟
هو شوف شنو بحال دابا على حساب لا باتري تنضربوا الفولتاج في لومبيراج وتنضربوا في 0.8 باش يعطينا الواط وتنقلبوا الكيلو واط وتنضربوا في درهم و20 تيعطينا لا باتري بشحال عاد الشارجر. دونك درهم ونص الا حسبت بشحال تشارجات لا باتري داك لا كونسوماسيون ديالها هي اللي عاد صافي غير من اجل التصحيح وصافي. اخر حاجه قال لكم مكازا في كازا فوقاش تري بيان خابا كازا تخيل نطلع كازا والله ان شاء الله. الله يحفظك تبارك الله عليك والله يسهل الامور. لا لا يخطيك مع السلامه وشكرا على الاجابه على كل الاسئله وعلى كل التوضيحات. لا لا يخطيك مع السلامه تبارك الله. نسبه المشاهده كبيره وكنشكروا الناس اللي بارطاجاو واللي كيشاهدونا. والله يخلينا ويخليكم على خير والى الملتقى. وما فيليسيتاسيون كور فوا للصديق والاخ سيدي عادل الاخ تبارك الله عليك. مع السلامه.